طريقة إنشاء حساب على تطبيق توكريست. الخطوة الأولى، أول ما بتكون أنت هنا على الصفحة دي تحتاج اسم المستخدم وكلمة سر. ده لو ليك حساب، ملكش حساب بتدوس على إنشاء حساب جديد اللي موجودة قدامك على الزرار ده. هنا في الصفحة الأولى دي تضغط على قراءة الشروط عشان تعرف شروط التطبيق ايه. عجبك الشروط بتكمل وتقول وافق على الشروط. لو مش عاجباك الشروط بتدوس غير موافق على الشروط، ويستحسن انك تحذف التطبيق لان ما ينفعش تبقى موجود على التطبيق غير ما تقبل الشروط بتاعته. لما بتوافق على الشروط بينقلك التطبيق للصفحة التانية، والصفحة دي اللي انت بتكتب فيها كود الاشتراك. ايه هو كود الاشتراك؟ الشخص اللي عرفك على التطبيق بيديلك كود. الكود ده اللي هو احنا بنعرف انت جاي عن طريق مين. اذا كنت وصلت للتطبيق عن طريق اي حد يديك كود الاشتراك، ما لقيتش كود الاشتراك بتضغط واحد او تدوس تخطي عادي. تقدر تخرج من الصفحة دي عادي، صفحة اختيارية. كود الاشتراك ده بيكون اختياري. بعد ما بتدوس رقم واحد بيروح التطبيق على السيرفر يعرف الكود ده موجود ولا لا، ولو موجود على السيرفر بيقولك الكود ده صحيح ان هو موجود عندنا فعلا. بعد ما بيتأكد ان الكود موجود تقدر تدوس انت ارسال وبينقلك على الصفحة التانية. اول ما بتدوس ارسال تيجي للصفحة التانية اللي هي صفحة تسجيل الدخول. الصفحة الاولانية اللي انت بتحتاج فيها اسم المستخدم وكلمة السر. هنا بتعمل اسم مستخدم على مزاجك انت واللي بتعجبك انت، تكتب الاسم اللي انت عايزه محدش يعرفه غيرك. وبيكون لازم يكون الاسم ده ما يكونش حد كتبه قبل كده او حد اختاره قبل كده. اي اسم تكتبه السيرفر بيروح يتأكد هو موجود على التطبيق بيتأكد هو موجود على السيرفر ولا لا. ولما بيتأكد ان هو مش موجود على السيرفر بيقولك اسمه متاح. طالما قالك اسمه متاح يبقى تقدر تستخدمه وتكتبه عادي. بعد ما بتكتب الاسم وبيتأكد منه بتكتب انت بقى الباسورد مرتين، مرة فوق ومرة تحت. تلاقي مكتوب لك كلمة السر المتطابقة. وبتيجي للصفحة دي اللي هي صفحة ضامن الحساب، بحيث ان انت لو نسيت كلمة السر او اتاخد منك الحساب هنا بتكتب حساب جيميل او اي حساب ايا كان اللي هو يقدر التطبيق او تقدر ادارة التطبيق توصل لك عن طريقه. انها تتأكد ان انت مالك الحساب اللي بيسأل عن الحساب بتاعه. بيبقى حساب جيميل، ويستحسن انه يكون حساب جيميل بتكتبه بالطريقة دي. بيبقى اسم الايميل بتاعك في الجيميل تكتب @gmail.com او @yahoo.com على حسب التطبيق اللي انت هتبعته للتطبيق، الايميل اللي هتبعته للتطبيق. الخانة التانية رقم التليفون اللي هو رقم التليفون الضامن تكتبه تحت هنا. تكتب رقم التليفون بتاعك ويكون رقم التليفون ده ما استخدمتوش على التطبيق قبل كده، 011 010 015 ايا كان رقم التليفون بتاعك ايه. وبتضغط التالي. بعد ما بتضغط التالي بيحولك لصفحة معلومات الحساب. دي صفحة مجرد استثناء عادي، بتكتب معلومات الحساب بتاعك اذا كان يعني اللي بيستخدم التطبيق ده النوع ذكر ولا انثى. بتختار النوع بتاعك ذكر او انثى، والدولة اللي انت منها، والمحافظة اللي انت منها في الدولة دي. وبتدخل هنا تاريخ ميلادك لان التطبيق ما بياخدش الناس اللي هي اصغر في السن. ويا ريت المعلومات دي يعني ان انت تدخلها تكون معلومات صحيحة. طبعا بعد ما بتختار وتكتب المعلومات دي كلها وتملاها، البلد، الدولة، المحافظة، تاريخ الميلاد، الكلام ده كله. اول ما انت بتختار او تكتب تاريخ الميلاد التطبيق هنا هيحسب لك العمر ايه وهل العمر ده متاح ولا لا. يكتب لك العمر تحت تاريخ الميلاد كام سنة بالظبط علشان خاطر تعرف اذا كان متاح ولا لا. كتب لك العمر ودخل على الصفحة دي اعرف كده ان العمر بتاعك متاح. والتطبيق هيكمل معاك في الخطوة الاخيرة اللي هي بصمة الوجه. بصمة الوجه دي اذا ضاع منك رقم التليفون، اذا ضاع منك حساب الجيميل،
تكون بصمة الوجه دي الخطوة الأخيرة اللي انت تقدر ترجع بيها الحساب بتاعك. بتدوس على التقاط صورة لوجهي، عندك اختيارين. اول ما بتدوس على التقاط صورة لوجهي، اما بتاخد صورة واقعية للكاميرا مباشر، او تضيف صورة من عندك من على التليفون من خلال الصور اللي انت ضايف على التليفون. ويستحسن ان انت تضيف صورة على التليفون الخاصة بيك وتبعتها عن طريق الصور اللي موجودة عندك في الستور. ودي بتبقى الصورة تظبط بس الصورة على الوجه فقط، احنا مش عايزين غير الوجه فقط من الصورة. وتدوس على كلمة قص، هيضيف لك الصورة هنا اهو. طالما الصورة موجودة كده يبقى جاهز ان هو يرسلها للسيرفر. وتدوس ارسال صورتي، ان انت كده بترسل الصورة دي للسيرفر، بيجيبك للصفحة دي تاني. اسم المستخدم اللي انت انشأته وكلمة السر اللي انت انشأتها بتكتبهم هنا، وتقدر تشوف كلمة السر هنا من خلال الزرار ده او الايقونة دي. تظهر لك كلمة السر، تشوف انت كاتبها صح، تتأكد منها ولا لا. وما تعملش الكلام ده وفي حد واقف وراك او باصص عليك علشان خاطر تعرف علشان خاطر ما يعرفش منك كلمة السر. بعد ما بتختارها بتدوس دخول،